بكل الحب يا بلدي هنحاول نكشف الفساد. وكما عودناكم أن برنامجكم أحداث الساعة هو العديد من المؤامرات اللي بتتم في مصر. بنعودكم أن برنامج أحداث الساعة أعزائي المشاهدين إنه برنامجكم من الشعب إلى الشعب. والنهارده هيكون حلقة خطيرة جدا عن موضوع السوشيال ميديا والفيسبوك والتواصل الاجتماعي. كنا عرضنا في الحلقة السابقة العديد من الفيديوهات اللي ادت رؤية للشعب المصري ايه اللي بيحصل والاختراقات اللي بتحصل على مصر والمواضيع ايه وايه اللي بيتم فيها. النهارده بقى هنحاول نعرض لحضراتكم التسجيلات اللي بتتم من خلال الجروبات ومن خلال المجاميع اللي موجودة من الخارج على مستوى العالم، وايه هم المجاميع دي وايه قصتهم، لان طبعا احنا عارفين ان في مؤامرات كتيره بتحصل من خارج مصر على الوطن العربي كله، وكان هناك لعب في ملفات تقسيم الشرق الاوسط. احنا هنحاول جاهدين من برنامج احداث الساعه النهارده اعزائي المشاهدين يكون معانا بعض التسجيلات، ودي لاول مره حصريا على قناه مصر البلد من خلال برنامج احداث الساعه. وايه التسجيلات دي من خلال المجاميع اللي موجوده في السوشيال ميديا والفيسبوك. انتوا عارفين طبعا موضوع الفيسبوك قبل ما نخش ونتطرق لموضوع التسجيلات، موضوع خطير جدا. ربنا يخليه عمنا مارك اللي شغال النهارده عدت ال 2 مليار على مستوى العالم كله من خلال الفيسبوك والسوشيال ميديا وشبكات التواصل الاجتماعي. موضوع السوشيال ميديا ده خراب في كل مكان، واحنا قلنا قبل كده ان الفيسبوك خلى في مشاكل كتيره في جميع الاسر المصريه وفي جميع اسر العالم من خلال التواصل اللي بيتم من خلال الفيسبوك ومن خلال المجاميع اللي بتكون موجوده داخل الفيسبوك. الفيسبوك موضوع خطير جدا جدا، موضوع مش سهل، موضوع بيحصل من خلاله الاختراقات، بيحصل من خلاله طلقات كتير، بيحصل من خلاله الحروب، بيحصل من خلاله مواضيع الجيل الرابع والجيل الخامس. الفيسبوك ده موضوع خطير جدا، ممكن يكون بيحصل ترويج وتحريض من خلال الفيس، وبيكون برضو عائد على الأسر المصرية من خلال التواصلات اللي بتتم، وبيحاولوا كل اللي بنقول عليهم الناس اللي هي مش عايزين نتكلم كتير عنهم، بيحاولوا ان هم يخترقوا الفيس وبيحاولوا ان هم يلعبوا بعاطفه المواطنين داخل الفيس. وبيكون بقى طبعا انتوا عارفين بيحصل طلقات كتير وبيحصل مواضيع كتير وبيحصل مشاكل كتير وبيحصل تحريض وقتل. موضوع الفيس مش سهل يا جماعه. وهقول لكم على حاجه برضو، موضوع الفيس ده خطير جدا من ناحيه ان ممكن تلاقي اي حد في اي مكان، لو قاعدين مجاميع في مكان مثلا وقاعدين في فرح، قاعدين في عزا، قاعدين في على كافيه، بتبص تلاقي كله بعيد عن المجلس اللي هم قاعدين فيه وبيحاولوا ان هم يلعبوا على موضوع الفيسبوك، وتبص تلاقي كل واحد قاعد ماسك الموبايل بتاعه عمال بيلعب وملوش دعوه بالمحيط بيه. ده موضوع مش سهل، ده موضوع كارثي، وده مخترق. كل المصريين مخترقه من خلال الفيس. وموضوع الفيس بقى وموضوع الواتس وموضوع التويتر والمواضيع الكبيره دي، هناك كما راينا او كما حاولنا في عمليه بحث كبير من خلال هذا الموضوع، لقينا ان الموضوع مش سهل. الموضوع ممكن انت تكون مرئي للغير من غير ما حد يحس. يا نهار ايه ده، هو الموضوع كده؟ الموضوع كده، الموضوع كده كبير مش سهل. وهقول لكم حاجه، انا كان في بيني وبين رئيس التحرير قبل الحلقه وامبارح في محادثه تليفونيه، انا بقول له يا استاذ احمد، استاذ احمد طبعا مليكه، استاذ احمد فتحي مليكه، بنتكلم مع بعض كتير في خلال موضوع الفيس ومن خلال التواصل والكلام من ده. فانا كل ما اكلمه يقول لك والله انت اللي عملت، انت اللي عملت. انا مش عارف انا عملت ايه يا استاذ احمد، وهو راكب على ودني في الهربيز. يا ريت يا استاذ احمد تريح شويه من على الهربيز عشان نعرف نكلم المشاهدين النهارده، لان انت النهارده فريق الاعداد وفريق القناه عامل شغل جامد جدا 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 من خلال التسجيلات اللي احنا هنحاول ان احنا نعرضها لحضراتكم النهارده. وايه هو موضوع السوشيال ميديا، وايه هو موضوع الفيسبوك، وايه هو موضوع المجاميع اللي بتحاول ان هي تتلاحم مع بعض، اللي هي يا فندم مجاميع البالتوك. طبعا استاذ احمد عشان اشتغل كتير في هذا الموضوع وعمل بحث كبير في هذا الموضوع، فبيحاول ان هو برضو ينشط ذهني بهذا. هقولها يا استاذ احمد ما تقلقش انا معاك. قصه التسجيلات اللي بتتم بقى تسجيلات خطيره جدا جدا جدا، والاول مره على مستوى
الميديا وعلى مستوى الفضائيات كلها، هنحاول نسمعها للساده المشاهدين. وايه بقى اللي بيتم في المجاميع دي، لان كلهم مجاميع ليهم ارقام وليهم اسامي، يعني حركات هم عاملينها، بيحاولوا يتواصلوا يتلاحموا مع بعض من خلال هذا المجاميع اللي هم عاملينها. وده بيبقى تحريض وفتن على مصر من خلال اخواتنا الاقباط ومن خلال اخواتنا المسلمين في مصر، وبيحاولوا ان هم يلعبوا بهذا الموضوع. والموضوع مش ده بس، لا، وعمليه تقسيم الشرق الاوسط. وحاولنا نتحصل على هذا التسجيلات، ومن خلالها هنحاول نسمعكم حاجه. اعزائي المشاهدين، لو احنا جاهزين في الاعداد يا اساتذه، نحاول نشوف حاجه من التسجيلات نسمعها للساده المشاهدين عشان نحاول ان احنا نخش في سياق هذه الحلقه. يعني نخش بس في الحلقه الاول يا جماعه، ونحاول ان احنا نعرض التسجيلات عشان نقول الناس دي ايه والقصه ايه. يلا نطلع نشوف اول تسجيل. يعني اعزائي في الاعداد بيقولوا لا حاول تكمل كلامك. طيب بصوا، يعني قبل ما نطلع للتسجيل عشان هم بيحضروا لنا التسجيلات، لان الموضوع مش سهل اعزائي المشاهدين. في صور لوحده اسمها 8200 المخترقه من ضباط المخابرات الاسرائيليه. ايه ده؟ هم قاعدين بره الموساد، مجاميع كبيره من الضباط الموساد قاعدين بيعملوا ايه بقى اعزائي المشاهدين؟ تعالوا كده زمايلي في الاعداد هم جايبين الصوره. بص بقى الموضوع ده ماشي ازاي. المجموعه او المجاميع اللي موجوده داخل السوشيال ميديا دي، مجموعه او وحده 8200 بيحاولوا ان هم بيتكلموا على الجروبات، ان لو مثلا في مداخله او محادثه على الجروب، بيحاول انه يفتح الكاميرا، ومن خلال فتحه الكاميرا لمتحدث في اي مكان على مستوى الوطن العربي او على مستوى العالم، بيقول له ان انا من السعوديه، ان انا من لبنان، ان انا من سوريا، ان انا من العراق. ازاي بيظهر الضابط الاسرائيلي انه من سوريا او من السعوديه او من العراق؟ اول ما بيفتح الكاميرا طبعا بيبان ورا منه العلم بتاع البلد اللي هو بيتحدث من خلالها للمشاهد او للمتحدث اللي قصاده. بيشوف العلم، بيعرف ان هو من السعوديه، او بيعرف ان هو من لبنان، او بيعرف ان هو من مصر، او بيعرف ان هو من المكان اللي هو بيقول عليه ان هو جنسيته هذه البلد. طبعا الموساد عامل شغل كبير جدا حوالين هذا، وبيحاولوا ان هم يتلاحموا من خلال الجروبات ويخترقوا الشباب في كل مكان على مستوى الوطن العربي كله. انتوا شفتوا طبعا الصوره اعزائي المشاهدين اللي احنا شايفينها معانا دلوقتي، دي مجموعه موجوده، دي القيادات الكبيره بتاعت 8200 اللي هي يعني بتحاول تنظم المجاميع اللي موجوده على مستوى موضوع السوشيال ميديا. وطبعا الموضوع مش سهل، الموضوع خطير اعزائي المشاهدين. انتوا شايفين طبعا اعزائي المشاهدين هم قاعدين ازاي وشغالين ازاي، مجندات ومجندين. يعني الموضوع مش سهل، الموضوع حروب موجوده، حروب الاجيال. دي الاستخبارات الاسرائيليه. لاول مره اعزائي المشاهدين على مستوى الفضائيات هنحاول ان احنا نعرض هذا، واحنا ما يعني مش قلقانين وما بنخافش من حد ومش هنخاف من حد، لان احنا طبعا لازم الشعب المصري يكون عنده الرؤيه الواضحه من خلال ايه اللي بيحصل في الحروب، عشان ما حدش يلعب في حته ان يعني عندنا اسعار وعندنا ازمات وعندنا، لان هم من خلال الجروبات دي بيحاولوا يتلاحموا مع المواطنين في كل مكان، وبيحاولوا ان هم يبثوا الفتن من خلال الملف اللي هم يكونوا ماسكينه. يعني احنا شفنا الاستخبارات الاسرائيليه، المجندين والمجندات اللي موجودين النهارده داخل المستوطنات بتاعتهم وشغالين من خلال السوشيال ميديا، والوحده 8200 اللي هي بتحاول تتحرك ناحيه السوشيال ميديا الخطيره، بيشوفوا ايه الازمه اللي موجوده في مصر، وبيحاولوا يروجوها ويلعبوا عليها بسرعه، وبيخشوا يخترقوا الموضوع داخل البلاد المصريه او داخل محافظات مصر. لكن الموضوع مش هيبقى سهل للدرجه دي، لان احنا طبعا ربنا كرمنا من خلال البرنامج وقدرنا نتحصل على تسجيلات. وهنحاول اعزائي المشاهدين نطلع نشوف اول التسجيل عن تقسيم مصر. شوفوا هم بيلعبوا في ايه. طبعا ده حصري لبرنامج احداث الساعه من خلال التسجيلات. يلا نطلع نشوف اول تسجيل بيقول ايه. الحقيقه مش هو ده سؤالي خالص. انا بقول لك افتراضا ان هم قسموا وقال لك دي مصر للمسلمين ومصر للعلمانيين.
يعني مش هقول لك مسيحيين، مصر للمسلمين اللي عاوزين الدستور بتاعهم يكون الشريعة الإسلامية ومصر إسلامية والكلام ده كله. وحتة تانية أيا تكن، أنا مش بقول لك افتراضا إن هم وافقوا، أوكي، يعني مش فاهمين الأيديا بتاعتي. افتراضا إن هم وافقوا، طبعا الهانم اللي كانت بتتكلم في التسجيل طبعا دي من منظمات اقباط المهجر الصهيونيه. بتتكلم في ايه بقى؟ بتجيبها بالصوره الغير مباشره ان الموضوع علماني. طبعا الموضوع مش كده خالص. الهانم اللي قاعده من الخارج، اللي قاعده من احد الغرف المغلقه داخل يعني البلتوك، بتحاول ان هي تعمل ترويج من خلال السوشيال ميديا، وبتقول ان التقسيم ماشي ازاي. طبعا دي انتوا اعزائي المشاهدين هنسمعكم العديد من التسجيلات، لكن يعني واحده زي دي قاعده من الخارج عايزه تقسم مصر، بتقسميها ليه يا ست الكل؟ طبعا الماسونيه والصهيونيه الموضوع خطير يا اعزائي المشاهدين، الموضوع خطير يا اهالينا في كل المحافظات. يعني احنا عودناكم ان يكون في الحقائق، واحنا ما بنقولش، ما بنجيبش حاجه من عندنا، ده تسجيلاتهم. طب تعالوا نشوف التسجيل الثاني هيقول ايه عشان نطلع نعلق عليه، برضه نفس التقسيم. تعالوا نطلع نشوف التقسيم ده بيقول ايه. سيد الغني مشكلة الشرق الأوسط، دي مشكلة الشرق الأوسط. حتى يا أستاذة نوات فكرة التقسيم مش كفكرة، نقول كتخيل، مش هيسيبوك، مش هيسيبوك. يسيبك ازاي؟ طب ما لبنان كان اصلا لبنان كان فيها قطاع مثلا، كان فيها قطاعات، دولة مدنية ودولة كانوا بيسموها سويسرا الشرق النهارده الجنوب اللبناني واقع تحت سيطرة مين؟ مش هيسيبوك. لما هو رايح اوروبا، طب ما اوروبا كانت معزولة عنهم، طب ما اوروبا ما قاعدين، ناس قاعدين في حالهم هناك، انت رايحين تعمل ايه؟ طب ما اوروبا كانت متقسمة، اوروبا لوحديها وانتوا موجود الشرق الاوسط. فبص يا استاذ النت، فكرة الاستيلاء على ما لدى الغير، فكرة الاستعباد، فكرة ان احنا الافضل، ان الناس دي لازم تشتغل خدامين عندنا. هذه الفكرة مسيطرة في صوت. انا شايف التكست واقف، شوف يمكن هذه الفكرة موجودة في الوجدان، وإن لم تكن تعلن أو تعلن، فيا إما القتل يا إما تكون خدام عندك، تطلع حاجة من الاثنين. لكن مثلا إن تعيش في حريتك، ده ربنا مسلطني عليك، ده أنا ربنا بعتني ليك عشان أتصرف. اتفضل يا أستاذ سامي. لا ده مش بس كده، ده المشكلة ان هو يعني انت تنتج وهو ياكل وينام بس. اتفضل معاك الماي. شفتوا اعزائي المشاهدين؟ سمعنا اللي بيحصل؟ اجتماعات المغلقة بيدعوا لتقسيم الشرق الاوسط، بيدعوا لتقسيم مصر. اعزائي المشاهدين، اهالينا في كل المحافظات، الموضوع مش سهل، ده الموضوع خطير جدا. ايه ده؟ سمعنا؟ يا نهار ابيض. يا ريت كل حد النهارده بيحاول يتفرج علينا يسمع ويشوف اللي بيحصل في مصر. ايه المؤامرات الخطيره اللي جايه تعرقل البلد؟ في ايه؟ ده شغالين؟ شغالين. موضوع السوشيال ميديا خطير جدا جدا، ودي تسجيلات من الداخل.
ايه ده؟ اعزائي المشاهدين، على مستوى الوطن العربي كله، اهالينا في كل مكان، احنا في كارثه. بيحاولوا ان هم يخلوا الشباب المصري بيضربوه بكل ما يقدروا من مقاييس داخل الاجتماعات المغلقه. بيحاولوا ان هم يتسربوا ليه، بيحاولوا ان هم يوصلوا له عشان يقعد من غير شغل، يضرب مخدرات، يشرب انواع العقاقير السامه. بيحاولوا ان يضربوا الفكر المصري، ودول اقباط المهجر اللي بيتلاحموا مع هذا الماسونيه والصهيونيه. اقباط المهجر لا يخص ولا يعني لا يجوا جنب اقباطنا المصريين المحترمين، اخواتنا المسيحيين في كل مكان. يعني الموضوع مش دول، لا يعني استاذ احمد، انا زميلي في الاعداد بيحاول ان هو يهديني، لكن الموضوع يعني اعزائي المشاهدين خطير جدا. الموضوع مش سهل، الموضوع خد شكل من خلال هذا التسريبات اللي احنا بنسمعها والمجاميع اللي هي داخل. يعني الموضوع مش كده، والله العظيم الموضوع ما كده. اخواتنا المسيحيين المحترمين اللي موجودين معانا وعايشين معانا، لحمة في الوطن، تكاتف في كل بيت، بيحاولوا النهارده جاهدين ان هم يرتقوا بالبلد معانا. يعني انا النهارده اقباط المهجر هم الشكل العام للموساد الاسرائيلي، هم الشكل العام للتقسيم في الشرق الاوسط، طبعا مع الشغل العائد من الدولة القطرية او العزبة القطرية اللي احنا شفناها في الحلقة السابقة، اللي فيها اكبر قاعدتين اللي احنا كنا اتكلمنا عليهم في الحلقة السابقة. طبعا الحروب بجميع اشكالها وبجميع انواعها، واحنا حاولنا النهارده ان احنا نجيب بعض من التسريبات عشان نحاول ان احنا نفهم الشعب الجميل، الشعب المصري واهالينا في كل الوطن العربي، ايه اللي بيحصل، ايه الشغل شغال ازاي. شغال في كل الاتجاهات. التقسيم لسه مازال فكر يعتنقوه. عارفين بيعتنقوا الفكره ازاي؟ بيعتنقوا ان هم ازاي يقسموا الشرق الاوسط. مشكله اعزائي المشاهدين. احنا بقى قاعدين بنقول إيه الاسعار، إيه هتغلى تاني، الاسعار مش عايزين نشتغل. تعالوا نشتغل. هو انا لما اشتغل النهارده حته الاسعار، عشان ما حدش بس يقول يا جماعه انتوا بتتكلموا عمالين تتكلموا في اسعار وعمالين تتكلموا مش ما احنا بنتكلم، ما هو لازم نتكلم، لازم يكون في تلاحم بيني وبين حضراتكم، نتكلم في الموضوع عشان يبقى عندكم رؤيه ايه اللي بيتم من الخارج، ايه اللي بيتم من الشكل العام اللي احنا بنشوفه في الخارج، اللي احنا بنشوفه من الصهاينه والماسونيه. طب بقول لكم ايه؟ طب تعالوا بقى نشوف اقباط المهجر بتوع الماسونيه الصهيونيه العالميه بيحرضوا مين على مين وبيسيئوا للبابا. تعالوا نطلع نشوف التسريب ده. يلا نطلع نشوف. اهلا يا ستيفن. ايه يا ستيفن ده؟ ايه الغيبة الطويلة دي؟ اهلا بيك، منور الروم. مش المشكلة في المليون جنيه، المشكلة في ان هو بيقول للسيسي ان انا معاك ووراك وان ما عندناش مشاكل. يعني هو داس على كل المشاكل اللي كانت بتحصل لولاده وراح قال له لا ما عندناش مشاكل واحنا معاك وراك. فهي دي النقطة اللي غاظتني. لازم نبين الموقف somehow يا جماعة. انا ما بقولش ان احنا نروح نحارب ولا نشتم ولا نعمل انقلاب ولا انما لازم الدولة زمان تعرف ان في حاجة غلط. منورني يا ستيفن، بس مخصوم منك نص يوم النهارده. مختلفة معاه من زمان، انما ده ما يخلينيش افقد ايماني. احمد، انت بعد احمد على طول يا نسيم، معلش انت بعد احمد على طول. احمد موجود؟ بتقولي يا بنتي ايه اللي انت بتقوليه ده؟ يخرب بيت دماغك ويخرب بيت فكركم، ده انتوا حزب الله ونعم الوكيل فيكم. حزب الله ونعم الوكيل فيكم. ايه ده؟ ما انتوا يهود، ما انتوا كفره، ما انتوا مشركين بالله، بتحاولوا تعملوا الفتنه الطائفيه. مش هيحصل. ما انتوا الموساد، ما انتوا اللي بتحاولوا تروجوا، وده اللي موجود خلال امامكم على شاشه مصر البلد. بعض التسجيلات المسربه اللي جايه بتقول
ان بتشوه في صوره البابا وبتحاول انها تعمل فتنه بين البابا وبين الرئيس وبين اخواتنا المسيحيين وبين اخواتنا المسلمين في مصر. لكن مش هيحصل. عارفين ليه؟ لان احنا بنقدر نتحمل الازمات اللي انتوا بتحاولوا تبثوها لنا، بنتحملها. بيضيع مننا ناس كتير، بيموت مننا ناس كتير، لكن هنقدر ان احنا نرتكب البلد. عارفين ليه؟ لان لو رجعنا لزمان 7000 سنه تلاحم موجود من كل بيت، من كل اسره لكل اسره، من كل خطوه سلم موجود مسيحي ومسلم، في تلاحم، في حب. اخواتنا المصريين، اهالينا في كل محافظات مصر بتسمعوا التسريبات ومش خايفين من حد ومش هنخاف من حد. لا هنخاف من دوله معاديه ولا هنخاف من المصادر الاسرائيلي. احنا بنحسم الامر بهذه التسجيلات اللي احنا بنسمعها لحضراتكم. لازم أن يكون زي ما عودناكم برنامج احداث الساعه له العديد من الملفات وله العديد من المواضيع الحقيقيه على ارض الواقع. لازم أن تكون عندنا الرؤيه لذلك. فلذلك بنحاول ان احنا نعرضها لحضراتكم ونسمعكم ايه اللي بيحصل. اهالينا في كل المحافظات، خلي بالكم مصر مش هتتقسم ولا حد هيقدر يقسم مصر. فاكرين يوم 25 يناير لما حصل الهوجه اللي حصلت بتاعت 25 يناير وفتح السجون وحبوا ان هم يولعوا في البلد والكلام من ده؟ هو مين اللي حمل البلد؟ هننزع حته ميدان التحرير شويه. مين اللي حمل البلد في كل محافظات مصر؟ ما هو كل جار وكل مسلم ومسيحي كانوا جنب بعض قاعدين سهرانين. كل واحد فينا كان بيحمي بيته وبيت اخوه اللي جنب منه. مش ده اللي حصل؟ كانت رؤيه بيشوفها كل العالم، والعالم كله خاف من المنظر ده. عارفين ليه؟ لان كان المسيحي بيقف يحمي الجامع والمسلم بيحمي الكنيسه. فده خوف العالم كله في الخارج، خلى العالم كله بصلنا بمنظور تاني خالص، وقالوا ابعتوا لنا السيديهات نتفرج نشوف مصر فيها ايه وبتتحمي ازاي. مصر محميه من الله ومن شعبها الجميل اللي نزل حماه. شفتوا المواضيع في الجروبات عامله ازاي؟ شفتوا السوشيال ميديا؟ عمنا مارك ال 2 مليار على مستوى العالم كله عاملين غرف مغلقه. فاكرين انتوا القصه بتاعت مارك لما نزل التهنئه اللي نزلها وحصل بعدها الاستشهاد؟ هو الموضوع فيه ايه؟ يا جماعه احنا بنتكلم كل مواطن في مصر، بنتكلم كل طفل في مصر، كل ام في مصر، كل اب في مصر، كل شاب في مصر، شبابنا العظيم، شبابنا الواعي. خلي بالكم يا جماعه، خلي بالكم عشان انتوا مستقبل البلد. والله العظيم انتوا بنسمع كتير هي ايه ادتنا وانت اديتها ايه؟ انت بتجتهد واديها عشان تاخد. القصه مش هات وخد، القصه دي بلدك، عرضك، روحك. شوفوا اللي بيستشهد، ناس بتستشهد كتير عشان البلد دي، مش شرط في الجيش بس ولا في الشرطه بس ولا في القضاء بس ولا في المستشفيات. كلنا لازم نحمي البلد دي، نحميها بفكرنا، نحميها بعقولنا، نحاول نبلور المواضيع قبل ما نطلع نتكلم فيها. لان كل كلمه بتترمي على الفيس بيتعمل لها 30 مليون موضوع، واحنا مش واخدين بالنا ان الفيس متشاف للدنيا كلها. الكلمه متشاف للدنيا كلها. اعزائي المشاهدين، اخواتنا في كل مكان، نخلي بالنا بالله عليكم. البلد بتاعتنا كلنا لازم نكون خايفين على البلد. يلا نطلع فاصل ونرجع نكمل التسجيلات عشان نخلي بالنا من البلد. يلا نطلع فاصل. أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم
في برنامجكم احداث الساعه، برنامج الشعب والى الشعب. كنا قبل ما نطلع فاصل كنا بنتكلم عن موضوع الاختراقات والجروبات واللي بيحصل واقباط المهجر، الماسونيه العالميه والحروب، ومواضيع كتيره هنتكلم فيها، وفي حاجات كتيره هنتكلم فيها في الحلقات القادمه ان شاء الله. طبعا احنا كنا بنتكلم عن موضوع عمنا ماركو والفيسبوك والكلام من ده. عارفين الفيسبوك ده اخطر صناعه اتصنعت على مستوى العالم كله، ربطت ناس كتيره ببعضيها. هقول لكم على حاجه، يعني اي كلمه ممكن تكتب على الفيس كله يخش عليها يصدق الكلام ده. الكلام ده يا جماعه مش حقيقي، عشان كل واحد النهارده يفكر ان هو يسرق ايميل حد او يتكلم عن حد داخل الفيس. حرام اللي بيحصل ده، والله العظيم حرام. نخلي بالنا يا جماعه، نخلي بالنا، لان الفيس مش سهل، الفيس صعب جدا. كل كلمه قبل ما نطلع فاصل كنا بنقول بتتحسم، بتترسم، بيعمل لها موضوع، والجروبات قاعده شغاله على ده، واحنا قاعدين ولا عندنا فكر في اي حاجه غير ان احنا شغالين على الفيس. صوره نرفع، موضوع، اي موضوع نرفعه، اي حكايه بنحكيها، اي قصه لو انا مترصد لحد ارميها، اي حد عايز اساومه وقام جاي له اي موضوع، والمواضيع والناس كلها بتتفرج على بعضيها، وبقت شقه مفتوحه على بعضيها في كل الاتجاهات. هو ده اللي عايزينه دول الغرب. عارفين ليه؟ هم ما بيقولوش كده، بل بالعكس، هم بره عندهم عدد ساعات معينه للعمل، وعندهم عدد ساعات معينه للبريك، وعندهم عدد ساعات معينه للنوم. احنا ليه احنا ما نبقاش كده؟ ليه ما نعيش كده؟ الفيس مش سهل، الفيس صعب. عمنا مارك اهدى علينا شويه، المصريين بيفوقوا، المصريين بيفوقوا. هننتقل بقى اعزائي المشاهدين من تسجيلات اقباط المهجر الماسونيه العالميه الى تسجيلات الدواعش. واحنا في الحلقه السابقه ورينا للسيد المشاهد، حبيبي المشاهد في كل محافظات مصر، الفيديوهات اللي حصلت من الدواعش. تعالوا نشوف التسجيلات بيقولوا ايه بقى المره دي اللي في الجروبات، وبيحاولوا ان هم يعني يمارسوا اللي بيمارسوه من خلال التسجيلات. يلا نطلع نسمع التسجيلات مع بعض. اللي طولت عليها والناس اللي مستحملاني بالعافيه. حبيبي يا فارس، وما تزعلش مني، انا بضحك معاك يا فارس. عايز اسمع حاجه في اقل من 30 ثانيه، حاجه يعني احنا كلنا محتاجين للعزه، محتاجين للعزه او نحس احساس العزه. بس انا لا اشعر بالعزه الا مع كتائب القسام ورجال كتائب القسام. لا اشعر بالعزه غير لما بيتقال قدامي اسم الرنتيسي، الجعبري، احمد ياسين. بحس ان قلبي بيخفق مع اسماء الناس دي. ما شفتهمش، ماليش معاهم مصلحه، والله ما ليهم ولا اعرفهم، بس بحس بالعزه لما بشوف وجوههم النظيفه، وجوههم اللي بتفكرني بوجوه اهل الجنه باذن الله. ده مشير المصري في 30 ثانيه بيلخص ايه هي كتائب القسام في نشيد كتائب القسام الرسمي. قد أقسم القسام فانتظر اللظى، هذا يمين الصادقين الفاتحين. اعزائي المشاهدين، الاثنين ماشيين على خط واحد، اقباط المهجر الماسونيه العالميه والدواعش. هو نفس النهج، وهو نفس التواصل من خلال الجروبات. الجروبات بيعملوا ايه؟ بيتواصلوا مع بعض، وهو كل القصه حوالين تدمير جمهوريه مصر العربيه العزيزه الجميله وتقسيمها الى دويلات صغيره. اللعب اللي اتلعب في تونس، اللعب اللي اتلعب في سوريا، اللعب اللي اتلعب في العراق، اللي اتلعب في كل الوطن العربي، بيحاولوا ان هم يلعبوه في مصر اكتر واكتر. ده من خلال التسريبات اللي انتم بتسمعوها. اعزائي المشاهدين، ايه اللي بيحصل ده؟ اللي انت جايبه ده، هم دول 8200 الوحده، 8200 الموساد الاسرائيلي اللي شغال بكل قوه من جميع الاتجاهات، شغال في كل مكان، بيحاول انه يخترق مصر. لكن مصر ولاده، فيها جيشها، فيها شرطتها، فيها شعبها العظيم، فيها قضائها، فيها كل مؤسسات الدوله اللي عمرها ما هتقع، ولا عمرها هتتقسم، ولا عمرها حد هيقدر عليها، ان محميه من عند الله. نخلي بالنا اعزائي المشاهدين، نخلي بالنا، الكلام كبير والموضوع خطير، الموضوع مش سهل. ليه احنا بنحاول ان احنا نسمع حضراتكم ده؟ عشان يكون عندكم الوعي والرؤيه، وتسمعوا الكلام اللي بيحصل، عشان ما حدش يا جماعه يلوم علينا ولا يقول اللي بيحصل في مصر. ايه اللي بيتم؟ اسعار؟ طب ده اكبر من الاسعار. صحه؟ الكلام ده اكبر من الصحه. ما هم بيضربونا من خلال ده. التعليم؟ ما هم اللي عاملين كده.
الفتن شغاله والحروب شغاله والفيسبوك شغال. نخلي بالنا يعني نبعد بس شويه عن الفيسبوك اللي مضيع وقتك كله، والبال توك نبعد بعيد عن الناس دي. الناس دي مضيعه وقتنا، مش هنعرف نشتغل طول ما في فيسبوك، طول ما في واتس مش هنعرف نشتغل. بقى كل واحد في كل مكان قاعد. يعني اعزائي المشاهدين الموضوع مش سهل. اتمنى يكون في توعيه، يكون في توعيه من الاجهزه في جميع مؤسسات الدوله، الاجهزه الامنيه. حاولوا تطلعوا منشور توعوا فيه الشعب المصري. الموضوع خطير وانتوا اللي بتسمعوه الموضوع مش سهل. يلا نطلع نشوف التسريب دون ونرجع تاني. قسام وده مسجد ضرار يا معلم، ده مسجد ضرار. خليني معاك بس يا خلاص يا امير. مش القضيه دي القضيه. تخيل لو طلع مجموعه كده من الحماس والاخوان واللي وقالوا الدواعش دول حبايبنا، وبتوع الدواعش راحوا قايلين دولت امتدادنا، الاخوان وحماس والناس دي امتدادنا وحبايبنا، واخد بالك؟ ولا نكفر دول، ودول قالوا ولا نكفر دول. تخيل ايه اللي ممكن يحصل في المنطقه دي كلها. تخيل دي. لكن صوت العقل غايب بشكل عجيب جدا. مش كده يا عمنا سليمان؟ يعني تخيل لو الاثنين دول طلعوا، ما دول اكبر قوتين اسلاميتين موجودين على الارض العربيه كلها دلوقتي. شاء من شاء، ابى من ابى، غصب عنا بمزاجنا كده. يعني دولت اللي موجودين على الارض، واخد بالك؟ ودولت اللي بيضحوا، ودولت اللي بيطلعوا، ودولت اللي بيفجروا، ودولت اللي كده يعني بيقتلوا، دول اللي بيواجهوا الظالم وكل شيء. تخيل لو القوتين دول في يوم ما اعلنوا تضامنهم واعلنوا اسفهم على اللي فات. يعني احنا شفنا التسريب ده. ايه رايكم في التسريب ده؟ ده الشعار بتاع البالتوك 8200 الوحده. شفت بيقول له ايه؟ بيقول له عمنا سليمان لو القوتين سمعوا الكلام وتلاحموا مع بعض يبقى اكبر دوله عربيه اسلاميه موجوده. هو الاسلام ماله مال الكلام ده؟ مال حماس ومال الاخوان ومال الدواعش ومال. هو احنا وصلنا لكده؟ وصلنا لكده. عارفين وصلنا ليه؟ هقول لكم ليه. عشان دول حته تقسيم الشرق الاوسط، الملف اللي بقاله اكتر من 10 سنين بيحاولوا ان هم يلعبوا بيه، بيحاولوا ان هم يدعموه. فدول مجاميع موجوده من خلال الجروبات والسوشيال ميديا. اهالينا بقى في كل محافظات مصر، شبابنا العظيم الواعي اللي قاعدين على الفيسبوك، اللي قاعدين شغالين وخلاص. بيتضرب الفيسبوك، يعني انت بتتضرب على الفيسبوك من غير ما تحس. بجد انا مش عارف اقول لكم ايه. اقول لكم خلي بالكم من نفسكم، ولو خليتوا بالكم من نفسكم هتخلي بالكم من البلد. خلي بالكم من صحتكم، ولو خليتوا بالكم من صحتكم هتخلي بالكم من البلد. خلي بالك من امك. يا كلمه تقيله قوي. خلي بالك من امك. والله لو خليت بالك من امك لا تخلي بالك من مصر. عارف ليه؟ لان الموضوع خطير، لان في ترويج للفتن، في ترويج كبير جدا من الداخل والخارج عشان يكسروا الروح المعنويه بتاع الشعب المصري. هي الام الجميله اللي قاعده في كل بيت لو سمعت الكلام ده يا ست الكل. في فتن شغاله، في جروبات شغاله، الموضوع كبير قوي. الامن بتاعنا سايب الناس دي ازاي وسايب الموضوع دي ازاي؟ لا ولسه هنعرض لكم تسريبات تانية وصفحات باسامي ناس موجوده بتروج. هو في ايه؟ عشان ضرب المؤسسات المصريه، شويه كده وشويه كده. طلعت لنا حركات 6 ابريل والحركه الثوريه الاشتراكيون واللي بره واللي جوه، والموضوع بقى خطير. نخلي بالنا يا جماعه والله العظيم. تعالوا نسمع التسجيل دون ونرجع لحضراتكم تاني. ده بتاع اثيوبيا ايمن، مش بتاعك. سيب الناس بقى تعمل كهرباء وتنور كده وتفتخر. اتفضل. انا ماما قالت لي وصتني، قالت لي تدي كل حق لاصحابه. اثيوبيا هتاخد النيل، حلايب وشلاتين بتاعت السودان، مطروح هتاخدها ليبيا، تيران وصنافير تبع السعوديه، سينا تاخدها اسرائيل. عادي، مفيش ايه يا جدعان، في ايه؟ انتوا اصلا قاعدين في مكان زياده عن احتياجاتكم. انتوا قاعدين حوالين احنا هندي بشكل ودي، تمام؟
احنا هندي بشكل ودي، احنا قاعدين يا عم بالحب صلى على يعني، النبي، وشكل احنا عشان قاعدين تعدي. فين؟ النيل ده بتاع اثيوبيا يا ايمن مش بتاعك، سيب الناس بقى تعمل كهرباء وتنور كده وتفتخر. ها اتفضل. قسموها وهم قاعدين، قسموا البلد وهم قاعدين. قسموها ازاي؟ زي ما حضراتكم سمعتم، بيضربوا الروح المعنويه للشعب المصري. قال لك حزب الله ونعم الوكيل، حزب الله ونعم الوكيل على كل واحد مش واخد باله من بلده، حزب الله ونعم الوكيل على كل الصهاينه اللي بيحاولوا يخترقوا العقول المصريه، اللي بيحاولوا يدمروا ولادنا. حزب الله ونعم الوكيل. ولادنا مرميين في الحدود، ولادنا مرميين في مؤسسات الدوله عشان يحاولوا يرتقوا بالدوله. ايه اللي بنسمعه ده؟ هو ده اللي بيحصل علينا. الموضوع ما بقاش ان احنا نجيب فيديوهات بس، لا، الموضوع هنجيب اخطر من كده كمان، مش هيهمنا من حد. عارفين ليه؟ عشان ده اللي المفروض ان الشعب المصري ياخد باله منه، عشان يبقى عنده توعية كاملة، يبقى عنده وعي. ايه اللي بيحصل في مصر يا جماعة؟ ايه اللي بيحصل علينا ده؟ هو ده اللي بيحصل فتنة. عارفين ليه؟ عشان يكون ما عندكش روح معنوية، يبقى عندك حالة انكسار كامل، تجري ورا الغلاء وتجري ورا المعيشة، وهم يخترقوا البلاد ويضربوها ويدمروها. والبلد انتوا عارفين لما يحصل فيها الخراب اللي حصل في الدول الشقيقة، ايه اللي حصل فيها؟ بنقول احنا مش هنبقى زي حد. عارفين مش هنبقى زي حد ليه؟ لو احنا التحمنا وبقينا بنسمع الكلام دون وبنخاف على البلد، نرتكب البلد يا جماعة محتاجة لكل شاب فيها، محتاجة لكل محتاجة لكل رجل عجوز، محتاجة لكل دعاء. لان انت في حالة حرب حقيقية، حرب مش بالسلاح بس، حرب بقى بالفكر، حرب بقى بالآليات اللي هم شغالين بيها. بيقعدوا من خلال المجاميع المغلقة على الفيس وعلى السوشيال ميديا وعلى المجاميع اللي احنا بنشوفها في الاماكن المغلقة، وبيحاولوا ان هم يخترقوا الشباب والشعب في كل مكان، ويوروا العلم اللي في الخلف ان هم دول اللي بيتحدثوا معاكم ان من ليبيا او من سوريا او من العراق او من مصر، لكن دول مش حقيقة. ده الفرق اللي موجودة على السوشيال ميديا. ما هي الحرب بقت في كل مكان، ناس بتحارب من الخارج عن طريق الفضائيات زي اخواتنا البعضة اللي الحزب الله ونعم الوكيل فيهم، اللي بيحاولوا يروجوا، بيحاولوا يولعوا في البلد من الخارج، ودول بيشتغلوا على السوشيال ميديا، والسوشيال ميديا اخطر من الفضائيات. وطبعا في مجاميع تانية مغلقة بيحاولوا يلعبوا في مؤسسات الدولة، في الصحة، في التعليم، في السياحة، في كل مؤسسات الدولة. نخلي بالنا اهلنا في كل محافظات مصر، الموضوع مش سهل، الموضوع خطير جدا. الفيسبوك مش سهل، الفيسبوك اخترق كل بيت، اخترق كل طفل، اخترق كل مكان، خلى اللي ماشي بعربيته ما بياخدش باله عشان قاعد على الفيس. بيعمل ايه؟ بيخلي باله من الفيس، بيعمل حادثة. ايه ده؟ في حوادث بتحصل كتير بسبب ده. نخلي بالنا. نطلع فاصل ونرجع اعزائي المشاهدين، لان الموضوع مش سهل، الموضوع خطير جدا. يلا نطلع فاصل ونرجع لكم تاني. اعزائي المشاهدين، ورجعنا لكم تاني، وكنا بنتكلم قبل ما نطلع فاصل عن موضوع الفيسبوك. الاجهزه الامنيه بقى فين من موضوع اللي بيحصل، الاختراقات اللي بتحصل، والسوشيال ميديا، والاختراقات اللي بتتم النهارده من خلال الفيسبوك. اما قعدوا قالوا ان الاجهزه الامنيه هتبتدي تراقب الفيسبوك والواتساب والتويتر وكل ده، الشعب المصري ابتدى في حاله
مهزله وحاله ذهول. ازاي ان هنرجع تاني لمراقبات التليفونات ونرجع تاني لمراقبات الفيس؟ لا، الموضوع مش كده. الموضوع ان احنا عندنا اختراقات بتتم، عندنا مشاكل في كل مكان من ناحيه الفيس وتويتر والواتس والمجاميع المغلقه اللي بتحاول انها تشتغل على الشعوب في كل مكان. يا ريت الاجهزه الامنيه تخلي بالها من الموضوع جامد، الموضوع مش سهل. اتمنى اجهزتنا الجميله، اجهزتنا السهرانه، مش هلوم عليها في هذا الموضوع، لكن بحاول ان انا اعرض ادي جروب من ضمن الجروبات لوجدي غنيم باسم الاستاذ وجدي غنيم، ادي جروب بنعرضه قدام حضراتكم. شغالين الافنديه شغاله من بره باسامي جروبات وبيتلاحموا مع ناس في مصر. وادي داعش، ادي جروب داعش. يعني احنا شايفين بنعرض لكم ايه؟ الاجهزه الامنيه نخلي بالنا يا جماعه، في صفحات كتيره بتطلع، بتقفلوا صفحات بتطلع صفحات، بتجيلنا صفحات من الخارج. نخلي بالنا من الموضوع، الموضوع مش سهل. بيحاولوا يضربونا في معقل الدوله من خلال هذه الصفحات. اعزائي يعني اعزائي المشاهدين في كل مكان في مصر، يا جماعه نخلي بالنا، مش كل واحد يعمل لك اد يبقى انا اجري عليه واقبله. الموضوع مش كده، ومش كل واحد النهارده. شبابنا بقى الواعي ويعني وكل عظماء البلد، الناس الواعيه، الناس المحترمه، رجال مصر المحترمين، مش كل واحد جاي باد بكلمه بنت يخش ويحاول ان هو يعمل لايك ويحاول انه يصادق. الموضوع مش سهل. الموضوع ممكن البنت اللي دخلت لحضرتك ديا تكون ملتحمه مع هذا الجروبات، تسحبك من غير ما تحس، يتعمل لك فيديوهات، يتعمل لك موضوع كبير كده. فالموضوع مش هيبقى سهل بالنسبه لك، خلي بالك، الموضوع خطير جدا. طب اقول لكم على حاجه، يعني انا في حد كلمني من خلال هذا الموضوع ان حد دخل وعمل اد لحد، وبعد ما عمل اد رماله فيديو مش كويس. هو ايه ده؟ بتبدا باختراقات، بتبدا بالمواضيع من خلال ده. يا جماعه رجالنا العظماء، شبابنا الجميل الواعي، الكافيهات في كل مكان في مصر اللي بيقعدوا على الكافيهات كتير، نشتغل شويه، خد ساعه على كافيه. مش هنقول لحد لا، مش هنقول للشاب لا. يبقى عندك خرج الطاقه والمعنويه، بس تخلي بالك من الفيس، تخلي بالك من الخراب اللي عمل طلاق في جميع الاسر المصريه. لو بصيت على جميع عصام مصر هتلاقي كل يوم في مشكله بين زوجها وزوج، وعفشها بيتسلم عن طريق الاسم من خلال الفيسبوك، من خلال واحد بيخش يقول لها مساء الخير يا هانم، ازاي حضرتك يا هانم، وهي تقول له ما عندها مشكله مع جوزها في اسعار، في اقتصاد البيت، في الكلام ده، بيسحبها. وممكن يكون البيت كان سعيد جدا، فالاستاذ اللي بيخش بيخرب البيت، والاستاذه اللي بتخش بتخرب البيت. وممكن يكون دول من ضمن الجروبات اللي شغاله بره دي، ما هو بيتلاحموا. ما الموضوع مش سهل. نخلي بالنا يا جماعه، الحرب ما بقتش بالسلاح، الحرب بقى بالالكترونيات، الحرب بقى بده الكتروني. الالكتروني هو ايه؟ هو السوشيال ميديا، هو ده اللي اخترق كل بيت، كل مؤسسه في مصر، كل اسره. الولد في النادي اللي عنده 6 سنين بيقعد على، طب اقول لكم على حاجه، ده الموضوع بقى خطير جدا يا اولاد، والله العظيم. ولادنا في كل محافظات مصر، الولد بقى عنده 6 سنين بيعرف يلعب على التليفون والسوشيال ميديا والفيسبوك اكتر من الكبير. هم اخترقوا الاسره المصريه، اخترقوها على كل اسر مصر. نخلي بالنا يا جماعه من ولادنا، نخلي بالنا، لان ممكن ابننا يتسحب من غير ما نحس للموضوع ده. الموضوع مش سهل يا جماعه. طب اقول لكم الاستقطاب اللي حصل لشبابنا واولادنا اللي تجندوا، حصل لهم تجنيد في المجاميع ديا، ومع اللي حزب الله ونعم الوكيل فيهم فرق داعش، كان من خلال ده، كان من خلال السوشيال ميديا. المراقبات اللي بتتم من خلال ده، من الفيسبوك. ليه؟ ما انت ممكن وانت نازل تقول اصل انا نازل رايح اسكندريه، ما انت عرفت انت رايح فين، الدنيا كلها شافت انت رايح فين. وانت ممكن تكون حد محطوط عليك العين، يحصل استشهادك، يحصل تفجيرك، يحصل تفجير في المؤسسات بتاع الدوله، في الاجهزه الامنيه، بيبقى من خلال الفيسبوك. عارفين ازاي؟
بيجي احد الفرق اللي احنا شفناها قدام حضراتكم واللي احنا سمعناها، بيكون داخل في احد الجروبات مع حضرتك، وانت يبقى في محادثه بينك وبينه. انت قاعد بتعمل ايه دلوقتي؟ ده الدنيا جميله وقاعدين واحنا مأمنين الحدود ومأمنين الاجهزه الامنيه وقاعدين على البوابه ومحدش يقدر ولا يعمل. طب انتوا قاعدين عاملين ازاي؟ عاملين 1 2 3. عرف انت قاعد ازاي وبتأمن ازاي وبتحرس ازاي، وبيروح لساعه الصفر عشان يحاول ينال منك وينال من اجهزتك. نخلي بالنا الاجهزه الامنيه في كل مكان في مصر، نخلي بالنا الموضوع مش سهل، الموضوع خطير جدا. اسرنا المصريه، يعني اسر المصريه في كل مكان، نخلي بالنا. دي ترتيبات تمت عن طريق السوشيال ميديا والتويتر. عمنا البرادعي اللي قاعد من الخارج، كل ما يرمي حاجه على تويتر اعرف ان في مصيبه وكارثه. اعرف عمنا البرادعي من الخارج، كل ما يرمي حاجه على تويتر اعرف ان في مصيبه وكارثه. ليه بقى؟ عشان الجروبات هنا بتنظم اللي عمنا البرادعي بيرميه على تويتر، بيتجهز وبيتشعب مع الفرق اللي موجوده، الخلايا النايمه اللي بتشتغل، وما زال في خلايا نايمه. ما زال في خلايا نايمه بيلعبوا. عارفين بيلعبوا ازاي؟ في فكره اتلعبت برضه عن طريق الجروبات وعن طريق السوشيال ميديا، قال لك، ودي عن طريق اقباط المهجر، هنرجع تاني لاقباط المهجر. قال لك اصل بيحاولوا ان هم يخطفوا نساء المسيحيين. يا نهار اسوخ، هي احنا وصلنا لكده؟ الموضوع مش كده خالص. الموضوع مش عمليه ان احنا نخطف نساء المسلمين او نساء المسيحيين. اقباط المهجر بيحاولوا يعملوا الفتن الداخليه بين مؤسسات الدوله من مسلمين ومسيحيين، بين كل اسره مصريه موجوده على ارض مصر الجميله، مصر المحروسه، مصر ام الدنيا. بيحاولوا ان هم يلعبوا في الحته دي. نخلي بالنا، نخلي بالنا. اجهزه الدوله نخلي بالنا. السوشيال ميديا موجود في صفحات وفي مواقع بيشتغل من خلالها اجهزه الدوله، نخلي بالنا. ممكن حد يتزق داخل احد المنظومه يبوظ لك اجهزه السوشيال ميديا داخل المؤسسه. اسرنا في كل حته في كل محافظات مصر، نخلي بالنا على اطفالنا واولادنا. لان انت حضرتك وانت قاعد كده ادي تليفون حضرتك لابنك او بنتك الصغيرين، بلاش الكبار، قول لهم خدوا، حاول تفتح الفيس. لو ما فتحوش انا مش طالع تاني على الهواء. عارفين ليه؟ لان الفكره وصلت لكل الاسر المصريه. الطفل من دول بقى عنده لعبه، هو بيشوف حضرتك، ما الولد بيقلد. يعني انا النهارده لو شربت السجاره الولد بيقلدني، ده طبيعي. فانت النهارده حضرتك قاعد ما انتش مهتم ببيت حضرتك، مش مهتم باسره حضرتك، قاعد في حد بيكلمك على الفيس او على السوشيال ميديا، فالولد شايفك، فالولد لازم يحاول ان يقلدك، فهيقلدك. يقعد عايز يبقى عنده فيس، عايز يبقى عنده صفحه، عايز يبقى عنده جروبات، عايز يبقى عنده اصحاب، عايز يبقى عنده اصدقاء، فبيحاول يقلد حضرتك، فبيتسحب. وابنك لو اتسحب بقت مشكله، مش هتعرف تلاقيه تاني. عارفين ليه؟ عشان دول قاعدين من بره 8200 الوحده بتاعت الموساد الاسرائيلي اللي شغاله في كل حته وبترمي بالمليارات عشان تستقطب اولادنا المصريين. نخلي بالنا. طب اقول لكم على حاجه، استاذ محمود ورا الكاميرا وانا بتكلم مسك التليفون ورماه تاني. عارفين ليه؟ حس باللي انا قلته، حس ان الموضوع مش سهل، الموضوع خطير جدا. اهالينا في كل محافظات مصر، الموضوع والله العظيم ما سهل. اختراقات بتتم، موضوع بقى غير طبيعي. اتمنى ان الحلقه دي يا جماعه، اتمنى ان الحلقه دي تكون نالت اعجابكم، ويكون من خلالها يكون هناك التوعيه. وعلى الاجهزه الامنيه حاولوا تنزلوا توعيه للشعب المصري، وعلى جميع مؤسسات الدوله حاولوا توعوا في جميع مؤسساتكم والاسر المصريه في كل مكان. انتوا مش محتاجين توعيه، خلي بالكم يا جماعه. اعزائي المشاهدين، انا بشكركم بجد، وكنت تقيل عليكم في الحلقه دي، وان شاء الله في الحلقه القادمه يوم الاحد القادم هيكون حلقه خطيره جدا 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 جدا. والموضوع مش هيبقى سهل، مع فريق اعدادي المتميز المتالق داخل وخارج مصر في ملف من اخطر الملفات. بشكركم وفي رعايه الله.
شكرا وتصبحون على خير، انتظرونا يوم الاحد القادم.